Alors, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. On va entamer une nouvelle unité de formation qui tourne autour du sujet technique de recherche d'emploi. C'est une séance que je trouve qui est plus qu'importante pour vous, chers étudiants de l'Institut Averroès Plus. C'est le point d'attaque pour faire la transition entre votre formation professionnelle puis votre décrochage du premier emploi. Donc, on trouve que c'est un élément pertinent, c'est un élément déclencheur de votre transition sur le marché d'emploi. Puis, pour ces raisons-là, on va essayer de non seulement parler en français, mais aussi parler en arabe pour faciliter la compréhension. Puis pour essayer d'adapter la communication aux récepteurs qui sont vos chers étudiants et étudiantes de l'Institut Averroès. Donc, on va démarrer notre unité de formation. Ça aurait été intéressant de faire la formation sous forme d'atelier. J'aurais pu vous distribuer un petit questionnaire avec lequel on peut savoir votre situation par rapport à votre recherche d'emploi. Donc, كان من الأحسن أننا نبدأ الدرس بواحد الورشة اللي ممكن بها أننا نعرف فين وصلت في عمليات البحث عن العمل. Malheureusement, on n'a pas l'occasion de se voir en présentiel, donc on va essayer de faire ça à distance. L'objectif, c'est vraiment de vous situer par rapport à votre recherche d'emploi. Donc, j'aurais bien aimé vous poser certaines questions, entre autres, avez-vous déjà participé à un atelier, à un temps de formation par rapport à la technique de recherche d'emploi? دونك كان الهدف اننا نطرح عليكم سؤال اولا باش نعرفوا واش عمركم تبعتوا درس ولا ورشة على عمليات البحث عن عمل. دونك تنعتقد انه 90% ديالكم غادي يقولوا لا، وديك 10% اللي تقدر تكون قالت ايه كان من الهدف من الحوايج المهمين انه يقولوا لنا اش من وقيته، اش من حاله، واشنو استفدوا من هاد الورشه ديال البحث عن عمل اللي كان سبق لهم يقدر داروها. كيف ما تتعرفوا انه 90% فيكم ما داروش هاد الورشه ديال البحث عن عمل. دونك بالنسبة لهذوك 10% كيف ما قلنا اللي يقدروا ممكن انهم جاوبوا، بغيت نعرف منهم غير شحال من مرة دفعوا لشي عمل، واش 0 مرة، واش ما بين 1 و10 المرات، ما بين 10 و20، ما بين فوق من 20. دونك مهم اننا تكون عندنا هذه المعلومة هذه، لانه غادي تعاوننا في التتمه ديال الدرس اللي تنديرو اليوم. دونك افيك سو بوتي فورمولير اون اي كابابل دالي ميزوري فو كونيسونس اي لي زوتي كو فو افي لابيتود او كو فو الي ابروندر à exploiter dans votre recherche d'emploi. Donc, بهاد الجدول من الممكن أننا نتسلحوا بأدوات عملية اللي ممكن تساعدنا على البحث عن عمل. هاد الجدول إذا كان ممكن كل واحد فيكم يحاول يعمره، يعرف يسول راسه واش انا عندي ادوات اللي ممكن يعاونوني باش نشوف المجال الشغل المارشي دومبلوا، واش عندي ادوات باش نشوف
les hôpitaux ou les centres hospitaliers فين ممكن نقلب على الخدم الشغل واش حطيت بين راسي أماكن محددة ديال المستشفيات اللي ممكن نحط فيهم السيرة الذاتية ديالي باش نلقى الخدمة. واش حاولت أنني درت مجهود دي ديمارش باش نمشي نلقى الخدمة. واش عندي ديجا واحد السيرة الذاتية و سكون نابيل ان فرونسي ان سي في pour pouvoir le présenter ou là نقدمو المشغل ديالي المستقبلي. واش عندي لتر دو موتيفاسيون؟ واش عندي واحد لا لتر دو موتيفاسيون اللي غادا تحاول انها تقنع المشغل ديالي باش يشغلني؟ واش قدرت انني نستطع انني نديكروشي ان رونديفو، ناخد واحد الموعد مع المشغل ديالي باش نهضر معاه؟ دونك هادو سيرمون كلهم هادو لحد الان نتوما يلا باقي انت تقراو مازال ما درتوهمش، ولكن هادو هما الادوات اللي خصكم تسلحوا بهم باش ان شاء الله تقدروا تمشيو تقلبوا على الوظيفه ديالكم المستقبليه اللي تترجوها من بعد هاد المشوار ديال سنتين الدراسيتين. Donc, on va attaquer le marché d'emploi. On va essayer de définir c'est quoi un marché d'emploi. On va essayer aussi de voir les outils de recherche d'emploi, entre autres le petit tableau qu'on a vu précédemment ensemble. Donc, غادي نحاولوا نشوفوا شنو معنى مجال الشغل وغادي نحاولوا نشوفوا الأدوات اللي بهم ممكن نلقاو الشغل المستقبلي ديالنا. Donc, le marché de l'emploi, comment ça marche? Donc, le marché caché, ça c'est très très important à savoir. Le marché caché, il constitue 70% des emplois pourvus. C'est que 70% de loi des fêtes, le moumkina, li teskoun fe mejel chol, me teskounch beina. Tchichi wahd me ti arfoun. Ça passe par ce qu'on appelle bouche à oreille. Tigoulahir, le wahed le sadiq dialo, ou le dial le wahed mela il est dialo, ou le wahed j'tagal ma'a men qabel. Donc, ma tikounch ma'rouf kinin had le wadaif moujoudin. Ou huma kinin, walakin ma tinchoufouhomch. Donc, خصنا نخليو في عقلنا بانه كاينين وظائف ولكن 70% ديالهم مختفيين لانه تيتقالو غير من عند واحد لواحد، ما محطوطينش في واحد البلاصه اللي كان ممكن كل شيء يمشي ليها ويشوفها ويقدر يستافد من هاد الفرص ديال الشغل هادو. دونك خصني نعرف فين انايا في هذه الوضعيه هذه، واش انايا قريب الاماكن اللي ممكن تتيح لي انني نعرف المعلومه على وظائف اللي ما باينينش ولا لا؟ هذا سؤال ضروري خصني نسولو لراسي. واش انايا جالس غير في داري ومجموع وما تنحاولش نقلب، واش ما تنحاولش نمشي نشوف الاماكن اللي ممكن يعاونوني باش نلقى الخدمه، ولا انا تندير مجهود اللي ممكن يخليني نقلب على الوظيفه المستقبليه ديالي؟ دونك كوم اون فيان دو لو فوار سي اون بارتي دو مارشي جلوبال دو لومبلوا كومبوزي دو بيزوين كي نون با في لوبجي دو بوبليكاسيون دون لا بريس ني d'aucune autre forme de publicité, soit parce que les hôpitaux ou les entreprises ne tiennent pas à faire savoir qu'elles recrutent, soit parce que ce n'est pas dans leur habitude de recrutement par cette voie. Donc,
كاينين مستشفيات، كاينين دي سنتر اوسبيتالي، كاينين شركات اللي ما عندهمش هاد الثقافة ديال انهم ينشروا الوظائف اللي بغاو يشغلوا بها الناس في وسائل النشر المعتادة، كساسوا في انترنت، كساسوا تيديروها في الجورنال، ولا تيديروها في المجلات، ولا شي حاجة أخرى. دونك تيقولوا غير عندنا منصب، بغينا اكسكوزي موا بغينا نلقاو ليه موظف ولا مشتغل، ولكن ما تنحطوش هاد المعلومة في شي بلاصة. Donc, comme vous le voyez ici, là, on vient de constater, là, sur le cercle, il y a 70% des emplois qui ne sont pas affichés et seulement 30%. Donc, quand on parle seulement de 30% d'offres d'emploi qui sont publiées, déjà, on vient de réduire notre possibilité de recherche de deux tiers. Donc, peut-être tout le temps, le WADAF, وديجا الفرص ديالنا اننا نلقاو شغل تتقلصوا قبل ما نبداو نبحثوا على الشغل، وهذا راه خصنا نكونوا فاهمينه مزيان. دونك ديجا حنايا باغيين نقلبوا على الشغل، وديجا عندنا جوج ديال دو تيار، جوج ديال الاتلات ما باينينش لينا. دونك سي سا نو دوموند ان افور سوبليمونتير، تيطلب منا واحد المجهود كبر باش نقدروا نلقاو الوظيفه ديالنا. دونك كومون اون بو الي شيرشي سو مارشي لا كي كاشي، كيفاش ممكن نلقاو هذاك مجال الشغل اللي ما واضحش بالنسبه لينا؟ اشنو ممكن نديرو؟ Ça commence par la recherche d'un réseau. La clé de vote, le miftah ديال هاد المشكل و الإمكانية ديال نلقاو ليه حل، هو أننا يكون عندنا ريزو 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 ريزو. J'insiste sur ce mot-là. Quand on n'a pas de réseau, on ne vaut absolument rien. Donc, il faut toujours avoir un réseau. Puis un réseau, ça se cultive. Donc, réseau, راه بحال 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 واحد النبتة عندكم في الدار، إلا ما سقيتوهاش يوم على يوم ما غاداش تكبر. دونك إلا بقيتي في الدار جالس وتتقول الخدمه غادي تجي تدق عليا الباب داري، مع عمرك ما غادي تلقاه. دونك il faut toujours essayer de cultiver un réseau fructif. Ça veut dire خصنا دائما المجال ديالنا، المحيط ديالنا، نلقاو فيه بزاف ديال الناس ونيدونتيفيوهم اللي غادي يعاونونا باش نقدروا نلقاو الوظيفة المستقبلية ديالنا. سونا سا بو كومونسي كومبليتمون ا بارتير دي ستاج كو فو فيه، تديرو دي ستاج في لي زوبيتو، وهذاك لي ستاج اللي تندير في لوبيتال راه خصني نكون تنهضر مع لانفيرمي الاول، ونهضر مع لانفيرمي الثاني، ونهضر مع الميدسان الاول، ونهضر مع الشيف سيرفيس، ونهضر بهاد الطريقة باش نبين بانني انا عن بحث عن وظيفة، ولا كان شي واحد فيهم عارف شي حاجة غادي يقولها ليا الى تعلمت كيفاش انني نبين بانني انا اسيادنا راني تنقلب على خدمة. اما الا ما قلتهاش وبقيت غونفيرمي سور موا، مخشي في بلاصتي، ما عمرني ما غادي نلقى هاد الخدمة هادي. دونك لو ريزو لا اون فيان دو لو دير، الي تري تري امبورطون. Puis le réseau, ça commence par votre dentiste. Monsieur le dentiste, vous dites, je suis infirmier,
ما عرفتيش واش فراسك شي سونتر اوسبيتالي باغي انفيرمي اوكزيليير. هاني تنقلب على وظيفه. ميم لي زونتربريز جو بو فو جوي سور ان سارتان فو كونيسي كوكا كولا. Une entreprise, il y a des entreprises qui ont besoin d'infirmiers. Ra ماشي كاين الخدمة غير في لي زوبيتو. راه كاينين الخدمات حتى في الشركات. Il y a plusieurs compagnies qu'ils ont besoin d'un infirmier. ما يمكنش. نعطي اكزومبل رونو في طنجة. Elle a besoin d'infirmier. وحاجة اللي خصكم تفهموها هو أن الشغل الأول هو أصعب شغل ممكن تلقاوه. دونك شوفوا شحال ديال العقبات عندكم. الاولى هي 70% ديال الوظائف ما واضحينش. تتقلبوا على الشغل ديالكم الاول وانتم جالسين في ديوركم ما تديروش مجهود وما عندكمش ريزو. راه ما ممكنش ده الوقت ملي تكون عندك كاع هاد العوامل هادو مجموعين راه ما تقدرش تلقى هاد الوظيفه هادي. دونك خاصك تحرك، خاصك دير الريزو، خاصك تهضر على راسك، خاصك تدق كاع الابواب اللي كاينه حتى اللي مسدوده تحاول تحلهم. جو فو دون ان اكزومبل، يا با سي لونتون كو سا ان دي زيتيديون اون ا كومونسي ا فو زونفويي دي زوفر دومبلوا. بدينا تنرميو ليكم لي زوفر دومبلوا اللي كاينين في المارشي اللي باينين، دونك كي فون بارتي دو هذاك لو 30%. ياك واحد من التلاميذ سولني سؤال قال لي الله يخليك هاد لوفر دومبلوا راه ال دوموند 50 ديكسبيريونس. اشنو كانت ردة الفعل ديالي؟ نخليكم تجاوبوا على السؤال. مني تلميذ تيجي وتيقول بانه راه لوفر دومبلوا هادي فيها تطلب 5 سنين وهو عنده كاع هاد العقبات. الاولى هي الريزو ما تمشيش يقلب عليه. الثانيه هو 70% ديال لي زومبلوا راهم كاشي. الثالثه جالس في الدار ما تيمشيش يقلب. كيفاش ويزيدها ويقول انه خمس سا دوموند 5 سنين لا ما نقلبش لا ما ندفعش. راه هو تيسد على راسو بوحدو المجال. واخا لوفر دومبلوا تطلب 5 سنين اسيدي نحط السي في ديالي ونخليه. ياك ما غاديش يعيطوا ليا ولكن او موان جي فيت ان افور. باسكو هذاك لوبيتال الا ما لقاش داك لانفيرمي اللي عنده 5 سنين وحنايا في هاد لابيريود وحنا حاجه بالنسبه لي لي زانفيرمي فين ما مشيتي راه ماشي في المغرب راه في اي بلاصه محتاجين لي زانفيرمي. وانت وتجي وتقول لا ما نحطش السي في ديالي حنت يقلبوا على 5 سنين tu vas jamais y arriver. عندك عقبات كتار وتزيدك عقبه اخرى حط سيدي السي في ديالك. وهم من ما غاديش يلقاو هذاك ديال السيد ديال 5 سنين غادي يلقاو السي في ديالك نتايا اللي عندك عام ولا ما عندكش كاع الاكسبيريونس وغادي يقولوا اه واجي نقضيو بهذا السيد وغادي نفورميو حنايا وغنزيدو به لقدام وغادي يلقاو فيك انت بلوس الخير لانه انت باغي تديفلوبا باغي تزيد لقدام. وواحد اخر اللي عنده 5 سنين شبع فلوس ما محتاجش باقي انه يجي عندك يخدم عندك. دونك يا دي زامبلوا او اون دوموند ليكسبيريونس. C'est vrai, mais c'est pas forcément ça l'objectif. انا الا كنت شيف دو سيرفيس نبغي انني نخدم جوج ديال لي زانفيرمي باقيين جون ونعلمهم ونزيد بهم لقدام. و سي فري كو ميم مونيتارمون جو في با لي بايي ترو شير مي جو في افوار دو لا رونتابيليتي جو في افوار دي زانفيرمي كي سدون لي تي غادي يحاولوا يعطيهم جهود. دونك حاولوا تحطوا راسكم في هاد النمطيه هادي لانه هي اللي غادا تساعدكم. حاولوا دائما تكونوا بوزيتيف. حاولوا دائما انكم تشوفوا الحاجه اللي غادا تزيد بكم لقدام. ما تقلبوش على العقبات. اللي تيقلب على العقبات غادي يبقى في العقبات ديالو. دونك الله يرضي عليكم. لو ريزو
il faudra le construire. اي واحد تتلاقى به خصك تبين ليه بانك راه تي انفيرمي اوكزيليير بي راك تتقلب على خدمه وراك نتايا لو ميور كانديدا سي سا سكيل فو دغا تسميتر دون لا تيت اوسي ما عمرك ما تقول لا ما عرفتش لا راك تي انفيرميير اوكزيليير راك قريتي عامين واش هذيك عامين اللي قريتي كنتي تتلعب فيهم عباد الله راك انت تتقرا راه هادشي اللي غادي يزيد بك لقدام اش الفرق بينك وبين واحد غادي في الشارع ما عمره ما هز الكتاب بسكو انت قريتي ايوا هو باين لينا وحاول تلقى الشغل اللي غادي يعاونك Donc, pour en faire, je m'excuse pour cette parenthèse là, elle était assez longue, mais c'était juste pour vous mettre dans le mindset de ce qu'on appelle la recherche d'emploi. Le هدف هو انكم تحطوا بين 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 العقل ديالكم انه الا ما تحركتش الا ما درتش ريزو ديالي ما غاديش نقدر نزيد لقدام. C'est aussi simple que cela. Donc, on a dit que le réseau, ça se cultive. On peut y aller à partir des anciens collègues d'études. Il peut y avoir comme le cas de ma ou l'hôpital Diallo, titre beau à notre emploi. Peut-être il va penser à vous. Donc, on vient de parler ici, là, les groupes religieux. Et tu affiches tes couleurs. Tu dis à Rani, infirmier auxiliaire, ça le qu'il va l'achetement. Il a qu'il y a une chose, il y a une chose. Rabad, le marat, tu comptes à te sli, ou hna, ou a qu'il y a une chose, ou te l'a qu'il y a une flimen médecin, ou flessera infirmier. Et voilà, c'est des relations, les moumkins, en acte khalkom, ou a un nok, bach en acte l'a qu'il y a une chose. Donc, on passe à autre chose.